تفضلي احلام. عليكم، أنا أحلام. Ça fait 3 mois درت la publication تاعي، حكيت فيها حياتي، حكيت فيها على مرضي. Dommage بالك ما وصلتش وين لازم توصل. انا دوكا درت فيديو باش نحكي لكم، باش تفهموني انا en personne. انا صح اني نبان لاباس بيها والحمد لله، بصح انا عندي مرض ياتاكي le cœur، capable يحبس في اي وقت. Déjà راني في l'âge اللي capable نموت. انا الحاجة ما همتنيش بكري parce que ما كانش عندي امل، ما كنتش على بالي بلي كاين امل. بصح نهار اللي عرفت قلت كاين اللي يعاون، كاين ناس تحس بيا تعاوني. خبنا ما لقيناش اللي يعاون، بصح انا اللي عندي امل فيكم وامل في ربي سبحانه قبل كلش. تعاونوني باللي قدرتو parce que la somme كانت كبيرة، ما قدرتش نلحق ليها انا en personne. ونتمنى هاد le message تدوه بعين الاعتبار، ماشي juste comme si انا حبيت نحكي حكاية برك. انا كان جات ليا نحب نحزن حتى واحد معايا، نحب حتى واحد يشوف ma faiblesse، mais c'est plus fort que moi. معناتها اذا كنتوا حابين تعاونوا لوجه الله قبل اي حاجه، روحوا ل Club Select les étudiants تاع باب الزوار، والناس اللي تشوف وحابة تعاون راني نحط les contacts تاعي وقولوا لي حابين les preuves، كلش عندي، dossier médical عندي كلش، même le médecin اللي هضرت معاه عندي كلش. Le pourcentage كبير ولا صغير، حاجة هادي تقعد بين يدينا وبين بين يدينا ربي سبحانه، parce que حتى واحد ما رضى من حاجة، حتى واحد فينا ما رضى من حياته. ما نقدر نقول حتى garantie، انا على حياتي ما عنديش garantie. وهذه هي. وانا فقدت زوج خيات توفاو الله يرحمهم بهذا المرض اللي عندي، ومن بعد كي لحقوا l'âge 24، وحده 23 وحده 24، حبس لهم التنفس carrément، تخنقوا وماتوا. وانا كي ماتوا قدامي كان عندي 12 سنة هذاك الوقت. وكي يشوفوني هكا ça veut pas dire المرضى وحبس ولا المرضى والداخل مازال يديفلوبا، يقتل كاع les muscles tout simplement. حبوا يدخلوا يقراو عليه، حبوا يدخلوا يشوفوه، n'importe quelle information نقدر نمدها، ما عنديش problème. احلام، كنتي تمشي من قبل؟ إيه، مش تقدري تحكي لنا كيفاش من ايام صغرك؟ انا من بعد بديت نتفبلا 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 نتفبلا، بعد يديات ما نزغدهمش، رقباتي كيف كيف، même les équilibres كنت نشد روحي خير، و même في السعادة ما نساش مليح، كاين بزاف صوالح، يعني كاع les muscles تاع le corps توشاو. Même dernièrement انا كي رحت لل médecin قال لي ton état genre très progressif، ما راهوش كيما كان، ما مانيش كيما كنت خير. ولو كان بالك ما نديرش l'opération دوكا، من على شهر بالك ما نزيدش نبان. OK، donc كي ديري ان شاء الله opération، الحاجة الاولى يحبس المرض. يحبس المرض. هذا هو l'avantage الاول. تاعي نمشي، انا نمشي ولا ما نمشيش normal، حاجة تاع ربي تقبلتها من نهار الاول. ان شاء الله. بصح المرض كي يحبس معناتها كاين avantage، كاين احلام تاعي نحققهم، نعيش à l'aise. ان شاء الله. خايفة. ان شاء الله. كلمة اخيرة احلام. وكل يعطيكم الصحة اللي وقفتوا معايا نتوما تاع Select، mes amis هما اللي وقفوا معايا بزاف.